السلام عليكم ورحمه الله. نتمنى الفيديو يلقاكم على خير. اليوم اجي نشارك معكم بيتزا. دابا غنبداو ان شاء الله بالعجينه ديالها. كناخذوا كميه اللي بغيتو ديال الفورص، كاس معمر ديال الحليب. الا عندكم نيدو تقدروا تعوضوا بواحد 2 معالق كبار. هنا عندنا معلقه ديال سنيده، معلقه كبيره ديال الخميره. عندنا هنايا الملحه حسب الذوق. هنايا واحد البيضه. دابا ان شاء الله غنخلطهم بالماء دافي. دابا ان شاء الله انا غنعجنها دابا الصباح، وفي الليل ان شاء الله عاد غادي نخدم بها باش كتاخذ واحد الوقت كافي انها كتستراح، كتعطيكم الطعم في الخدمه، كتجي الصراحه زوينه. شاهدوا معي الطريقه. كناخذ الخميره والملحه والسنيده كنديرهم فوق الدقيق. كناخذ هاد البيضه هادي. صراحه هاد العجينه كتجي غزاله. ممكن انكم بالنسبه للناس اللي خدامه او ما كتساليش ممكن ديرها في الفريغو، ما كيطرى حتى شي حاجه. انا نيت عندي وحده في الكونجيلاتور، هانتوما غنبدا نوريها لكم. ها هي صراحه كتجبدوها كتخليوها كطلق، ما كيطرى لها حتى حاجه. دابا غنجمع العجينه بالماء دافي. غندير واحد شويه ديال الماء حتى نخلط العجينه هي كما كتشاهدوا كتطلق مزيان. دابا عاد غنزيد ليها زيت الزيتون. انا الصراحه كنخلي زيت الزيتون ما كندخلها حتى الاخر، حتى كنعجن العجينه باش كتبقى ديك النسمه ديالها. دابا غتحاولوا انكم تدخلوها في الجبنه باش كتبقى النكهه ديالها. هانتوما كما كتشاهدوا العجينه دخلت فيها زيت الزيتون. علاش انا الزيت كنخليها حتى الاخر؟ الصراحه كتخلي فيها ديك النسمه ديال زيت الزيتون، كتجي بنينه. هانتوما ما قاصحه ما خفيفه، كتدخلوها فيها مزيان، كتكون مدلوكه. كناخذ شي طاسه، ممكن تخليوها في ديك اللي عجنتو، اي طاسه عجنتو فيها. انا هادي حيت عندها لقطه كندهنها بزيت الزيتون، ما كنديرش الزيت العاديه باش كتخلي كي قلت لكم ديك النكهه ديالها بنينه. كناخذ العجينه ديالي كندير لها السلوفان. دابا درت لها السلوفان كنغطيها، كنديها في الثلاجه، كنخليها حتى الليل. كي قلت لكم انا كنخدمها الصباح كنخليها حتى الليل عاد تنخدم بها. جينا من بعد ما ارتاحت كي قلت لكم انا راه درتها في الصباح، خليتها بديت معكم الفيديو في الصباح وخليتها حتى الليل. ها هي كما كتشاهدوا كتغطيو، ما كتخليوش البرد يدوز ليها. دابا كنحاول انني نحيد منها الهواء اللي كاين داخل. غنهزها وغندلكها مزيان شي شويه حتى كتحيد منها ديك الهواء. هذه العجينه اللي قلت لي جبت لكم الصباح حتى هي كانت مكونجليه، كانت عندي في الفريغ وقلت لكم راه ما كيطرى لها والو. ها هي حتى هي غنشاركها معكم، ما كطرى لها حتى حاجه، كتبقى هي تبقى في الثلاجه حتى شهر. هذه انا راه عندي فوق من 20 يوم. هذه هانتوما كما كتشاهدوا كتبقى هي هي ما كطرى لها حتى حاجه. غنخدم بها حتى هي ان شاء الله. دابا غندوزو ان شاء الله لاصوص. كناخذ 3 ديال المطيشات كنسلقهم، كنحيد لهم القشره ديالهم. كناخذ بصله صغيره كنقطعوها، كنطحنوهم مزيان. الخليط طحنتو مزيان كنديرو في واحد المقله ولا كاسرونه. كنزيد ليه التوابل، كنديرو التحميره، شويه ديال الابزار مليحه حسب الذوق، واحد شويه ديال زيت الزيتون،
ما كنديرو فيه لا ربيع لا حتى شي حاجه. كنتم حتى كطيب واحد شويه، عاد كنزيد مطيشه ديال الحب وشويه ديال الزعتر. لاصوص راهي كطيب، كناخد العجينه كنكورها كويره التقياس اللي بغيتو. كناخد واحد شويه ديال الفينو الحرش، كندير بحال هكا بحال الخبز. صراحه كتجي زايده، نتمنى انكم تجربوا هاد لاباط هادي، كتجي زوينه. كنحطها في واحد الصينيه ولا طبيسي صافي، وكنعاود كنغطيها على ما كطيب ديال لاصوص ديالي. هانتوما كما كتشاهدوا كديروا القياس اللي بغيتو، صغار كبار. كنغطيها دابا بالسلوفان، درت لها دابا السلوفان كنحطها على جنب حتى كطيب لاصوص. عندي هنايا فروماج، هذا حتى هو فروماج. هادو انواع الجبن كاع خلطتهم هنايا. عندنا هنايا الطون، غنشارك معكم ديال الطون والكفته، شويه ديال الزيتون مقطع، عندنا بصله مشنفه بحال هذا الشكل هذا تكون رقيقه صافي، عندنا فلفله. لاصوص هي طابت، كنزيد عليها مطيشه وشويه ديال الزعتر، كنخليهم غير كيطبخوا واحد شويه كنطفي عليهم. لاصوص هي طابت هانتوما كما كتشاهدوا. الا كانت مطيشه عندكم حامضه كدير واحد شويه ديال سنيده، انا الصراحه ما حامضاش. دابا غنخليها ان شاء الله حتى كتبرد واحد شويه، عاد غنخدم بها باش ما تشربش ليا العجينه. كناخذ الصينيه اللي كندخلو للفران، كندهنها بواحد شويه ديال الزبده. كناخذ العجينه ديالي كنتفلحها تكون رقيقه، كنتكوها بواحد الفرشيطه كنديرها مزيان. دابا غندوز غندير لها واحد شويه ديال زيت الزيتون. الصراحه انا كنخدم بزيت العود بزاف، كتعطي واحد البنه زوينه، بالخصوص لي صوص والبيتزا. كنديرها هي الاولى، كنسرحها على العجينه. كندير لاصوص، حاولوا تخليوها تبرد مزيان. انا خليتها غير واحد شويه، مازال ما برداتش بزاف. كندير واحد شويه ديال الفرماج، ماشي بزاف، غير كميه قليله. اي نوع عندكم ديال الفرماج. كندير البصله مشنفه تكون رقيقه، ماشي دايره بزاف باش كطيب، حيت انا كندخل كلشي ما كطيبش. لاباط ديال الاولى عاد كنعمرها. كدير القياس اللي بغيتو. كناخذ الدوائر ديال الفلفله حتى هما كنستفهم. كناخذ الزيتون، كديروا القياس اللي بغيتو في اي حاجه، كديروا منها شويه شويه القياس اللي نتوما بغيتو. هذه الاولى غندير فيها الطون يكون غير ديال الزيت ماشي ديال المطيشه. كنزيد الزعتر حتى هو كنديرو. الصراحه الزعتر كيجي مع الطون كيجي بنين، حاولوا تكثروا واحد شويه. كناخذ زيت الزيتون، كندير غير واحد شويه. دابا كندير الفران، كنشعل الفوق والتحت. هذا شكل اخر غنشاركو معكم حتى هو. كنسرحوا العجينه ديالنا، كتجيبوا واحد الصنيره اللي كتدخل الفران، كنجيو كنشرطوها بالموس بهذا الشكل هذا.
كنعاودو كنجيو للوسط، كنخدمو ديما من الوسط، كنجيو حتى لهنا بحال بغيت تقطعو بيتزا ملي كطيب بحال هذاك الشكل. كنحاولوا كندير واحد شويه ديال لاصوص، حاولوا ما تقطعوش العجينه. كندير لها لاصوص كامله. دابا دهنتها، كندوز كندير واحد شويه ديال الطوب، كنزيد الفرماج، كنديرو من هاد الشنيبات هادو شويه شويه. ما كنكثروش، كنديرو غير شويه في هاد القناه اللي غنتنيو، اي نوع عندكم. كندوز كناخد هاد القنت، ها هو مضروب يكون ملبوس مزيان، كتشدوه كديروه بحال هكا، كتجيبوا واحد طريفه الزيتون كتخشيو فيها، كنعاودو نضربو حتى هنا. كتبقاو غاديين حتى كتكملوها بهاد الطريقه هادي. كتجي بحال هكا. دابا غندير ليها الفلفله، كناخد الفلفله كندير كل وحده كندير فيها وحده، دابا غندير واحد الزيتونه الوسط، كندير البصله كي قلت لكم رقيقه حتى هي. انا غير شاركت معكم هاد التشكيلات، اذا عجبوكم بغيتو ديروها العاديه بحال الاولى اللي درت ممكن ديروها. كنبدلو شويه الديكور وصافي. كندير لها واحد شويه ديال زيت الزيتون، كناخد شويه ديال الكفته غير هكا كنحطو حتى هو، كنزيد دابا الزعتر كنحطو شويه بصباعي صافي. كندير الفران، هذا هو الشكل ديالها، كتجي بحال شكل وريضه. غنديها دابا للفران. دابا غنشارك معكم الشكل الثالث. كتاخذوا ثاني السليوه كتشرحوا فيها، كتجيو بحال هكا للوسط وكتشرحوا بحال هكا حتى كتحل العجينه. كتعاودوا ثاني تجيو لهنا، كتحاولوا تحلوا العجينه على هذا الشكل هذا. نعاودوا نحلوها ثاني من هنا بحال هكا. كتكوها كاملها. دابا كندوز لاصوص كنديرها ليها، كنسرح على لاصوص كامله. ها هي درت لها مطيشه، كتقبوها حتى هي كتقبوها مزيان باش ما كتجيش لاباط هذا بزاف. ديك اللي خشيت في الفران راه طابت، ودرت لها الفرماج من الفوق، خليته غير واحد شويه يذوب. كندوز دابا كندير واحد شويه ديال الفرماج هنايا، ماشي بزاف غير شويه. كندير البصله شويه، ما كنكثرش فيها ديال البصله.
كناخد الكفته كنهز شويه شويه، كندير هنايا الكفته في الجنب، كندورو على الجنب كله. هانتوما كما كتشاهدوا هنا ما كندير فيه والو غير الفرماج، فالكفته انا كنديرها في الجنب. كنجيو حتى لهنا كنضغطو بحال هكا بصبعنا، كناخد تاني هنا كيكون غير الفرماج كي قلت لكم. هانتوما كما كتشاهدوا راه كنبسط لكم كلشي، كنورط مزيان حتى كيدخل صبعي باش كندير هنا غير الزيتون. حاولوا انكم تورقوا بصبعكم مزيان. انا كملت دابا غندير شويه ديال الفلفله والزيتون. دابا كناخذ الفلفله كندير كل بلاصه شي وحده، كناخذ طريفه ديال الزيتون كنسد بهم ديك البلاصه اللي انا درت فيها صبعي، هي هذه. كنديرو حبه حبه، كنزيد دابا الزعتر وزيت الزيتون، كنحاول انني نحكو واحد شويه. ندير الزعتر مزيان، كناخد زيت الزيتون كندير منها غير القطط، صافي. كندير دابا الفران حتى كطيب، عاد كندير لها الفرماج ثاني من الفوق. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. هانتوما كما كتشوفوا الصراحه كيجيو زوينين لا شكلا ولا مذاقا. نتمنى انكم تجربوهم وتشاركوا مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. الناس اللي اول مره كيزوروا القناه ديالي ما تنساوش تشاركوا باش يوصلكم ديما ان شاء الله الجديد. نلقاكم ان شاء الله في وصفه اخرى جديده.